ابراهيم، مو قلت لك والله عندي امل راح ترجع؟ والله رجعت. هي من هي؟ ولك والله رجعت. من هي هي؟ بنين رجعت، مو قلت لك عندي امل؟ يابا افهم، البنية ماكو، راحت. والله شفتها، والله العظيم شفتها بهاي عيوني. يا بابا هم قمت تتخيل، ايش طلعت هاي؟ والله شفتها، انت ما تصدق بيها. روح روح روح، يا رب والله العظيم شفتها، والله العظيم شفتها، بس ما حدا يصدق بيها. ليش؟ وانا الله تجي بس هذا اشوفها مرة واحدة بحياتي، يا ربي بس مرة واحدة. بنين، وين رحتوا صار 10 سنوات؟ دورت عليك، مليت، توقع اهلي واصدقائي ملوا من يملي انا اذكر باسم بنين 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 بنين. تعرفين ايش سويتي بيا؟ مو سافرنا، انت تعرف انجبرنا طلعنا. وش وقت هسه انت رجعت؟ صار لكم ايش قد هنا؟ صار لنا اسبوع من رجعنا. يلا خلينا نروح لابراهيم، لان والله رحت لابراهيم قلت له والله شفت بنين، قال له اوه قمت تتخيل، خلينا نروح لان ما مصدق بيه، ما حد يصدق بيه. امشي خلينا نروح. ابراهيم. حساني. مو قلت لك رجعت بنين؟ بنين؟ اي مو قلت لك وما صدقت بيه. الحمد لله على السلامة، ايش وقت رجعتوا؟ صار اسبوع ما رجعنا. خبلنا بيك يومية بنين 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 الحمد بنين لله. بنين، موتنا تموت. الحمد لله ما رجعت حبيبتي، والله ايش قد انا دورت وقلت لها استوني.